واحد النصيحة من القلب، ما تبقاش متبع التفاهة، ما تبقاش متبع الخوا الخاوي. الياس المالكي حقر على البرقاضي والشينوي رد عليه، وولد ناجيه قال له بقى تابع هادشي، راه حياتك غتمشي لك غير في هادشي. راه ما كاينش شي حقره اكثر من هذه اللي حقر علينا الوقت وحقر علينا الزمان. الله يرحم الوالدين والله يجازيكم بخير. الا ما بنادم ينوض يشوف ما يدير، نوض قلب على شي خدمة صاحبي، قلب على شي صنعه، نوض شوف ما دير، نوض شوف ما دير راسك اصاحبي. تبقى متبع لي الفيسبوك ومتبع التيك توك ومتبع اليوتيوب، راه ما عمرك تطفر وما عمرك دير شي حاجة. وعارف هضرتي ما غاتعجبكش، حيت الهضرة اللي تتنفع بنادم والهضره اللي كتبكي ما كيبغيهاش بنادم. وكنجي دابا نبدا نقول لك شي حاجة ماشي هي هذيك، ونقول لك اقوى رد على الياس المالكي غيعجبك الحال، ونمشي معاك في التفاهة وفي الواد، ولا نخرج نبقى ندير لك البرانكات غيعجبك الحال. ولكن حنا ما عزيزش علينا الصراحة، وما عزيزاش علينا الهضرة القاصحه، وقال لك سمع اللي يبكيك. اما راه ساهله باش نضحك، راه نضرب شي تحسينه ماشي هي هذيك ونبقى ندير لك زطك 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 وغيعجبك الحال وغادي تضحك. ولكن اش غتستافد؟ اش غتستافد؟ ولا نبدا نسبب ونبدا نعربط ونبدا نقول ونجبد لك هذا واش كذا، غادي تضحك. ولكن اش غتستافد؟ اش غتستافد؟ الله يرحم الوالدين، ما تبقاوش متبعين الخوا الخاوي، ما تبقاش متبع الخوا الخاوي. راه الوقت كطير اصاحبي، الوقت كطير بواحد السرعة كبيرة، وكيخصك تستافد اصاحبي من هذا الوقت. داز عام كيخصك تستافد من داك العام، دازت 4 سنين خصك تستافد من 4 سنين، دازت 5 سنين خصك تستافد من 5 سنين. عندك خدمة قلب على شي خدمة اخرى، عندك 2 خدمات قلب على الخدمة الثالثة. رسم واحد الهدف وديرو في حياتك وخدم عليه، وما تبقاش متبع الخوا الخاوي. راه ناس، انا تنعرف واحد المقاول في مكناس، الناس ديال مكناس راه كيعرفوا المقاولين والناس اللي شادين البني تما في مدينة مكناس. كنعرف مقاول من النواحي ديال مدينة الريصاني، كان كيخدم ب 70 درهم وكيسالي من الخدمة كيهز البيكالا كيمشي تيفرق النعناع على القهاوي، النعناع والشيبه ومرددوش تيفرقوا القهاوي. كيضرب ساعتين في داك التفراق ديال الشيبة والنعناع، تيجي تيحط البيكالا كيهز كريصه ديال البيض، كيمشي لحدا الجامع وتيفرق البيض. سير سول عليه دابا، من احسن المنعشين العقاريين في مكناس، من احسن المنعشين العقاريين في مكناس. الناس اصاحبي بدات من ال zéro وراها كتبيع وتشري في الديور، الناس بدات من ال zéro وراها وصلات، الناس راه بدات من ال zéro وكتبيع وتشري في الحديد، كتبيع وتشري في الاراضي. ماشي عيب نكون فقير، وماشي عيب نبدا من واحد الاسرة ما عندهاش. العيب هو نبقى متبع التفاهة، العيب هو نبقى متبع الخوا الخاوي، العيب هو نبدا حاشي وعايش مع التليفون، العيب هو دوز عليا شهر وما مدخلش فيه 4000، والعيب هو يدوز عليا عام وما جمعش فيه واحد 40000. هذه هضره من خو لخوه، هضره قاصحة وما غتعجبكش، ولكن الواقع اخويا. والله ما بقيت تنبغي نهضر في هادشي، ولكن حشومه اصاحبي، حشومه وعيب اصاحبي، حشومه وعيب نجي نلقى واحد انا قدو قداش فيه 2 متر وتيتناقش مع السرباي، مالك وعيقتي عليا اخويا، راه كنسالو 4 د القهاوي ولا 5 د القهاوي. انا ما تنحملهاش اصاحبي، انا تنحس بواحد الحاجة ماشي هي هادي. علاش تحط راسك في هذا الموقف؟ علاش تحط راسك في هذا الموقف اصاحبي؟ ونوض خدم واجي تقهوى بعزك، نوض خدم واجي شري الحوايج بعزك، نوض خدم واجي قصي بعزك وتسارى بعزك وشري اي حاجة بعزك اصاحبي. راه الخدمة هي القوة د بنادم. راه يكذب عليك الكذاب اصاحبي، يكذب عليك الكذاب. راه واحد المقولة كانوا كيقولوها شحال هادي وما كتعجبنا، عيب الراجل هو جيبو، ولكن راه بصح مش هذاك الزمان ديال التكافل وما عندكش هاك ونعطيك وكذا. دابا راه قيمتك باش عندك، قيمتك اش كتنتج، قيمتك شكون انت. راه المعاناة ديالك راه ما غيسمع لك حد، ما غيسمع لك حد في المعاناة ديالك. فوقاش المعاناة ديالك تتعجبنا وتنديروها قصص خيالية وكتعجبنا ونتصنتوا لها فاش انت كتنجح. فاش كتنجح وكتجي وكتبقى تعاود لنا كتقول لنا فقت مع 10، تنقول لك واه برافو عليك وصعيب باش تفيق مع 10، ولكن انت ما حدك هكا مقرد وما حدك هكا ما عندكش، ما كاينش اللي غيسمع لك المعاناة ديالك وما كاينش اللي غيسمع لك لدوك القصص ديالك. نجح اخويا واجي عاود القصص ديالك، الناس الاعداء ديالك غيستمتعوا بالقصص الخيالية ديالك ديك الساعة علاش نجحتي. واحسن انتقام هو تنجح، احسن انتقام هو تنجح، تنجح انت وينجحوا معك والديك وينجحوا معك العائلة ديالك والمحيط ديالك، داك هو الانتقام. حنا في واحد المجتمع حكار اصاحبي، مجتمع حكار. راه في العائلة تيكون واحد ميسر عليه شوية ولا كيبان عليه شوية الرزق، كتشوف كيفاش تيتعاملوا معاه. راه والديك الا كانوا ما عندهمش فقراء راه غتشوف كيفاش يديروا يتعاملوا معاهم، ما غيتشاور معاه حد، ما غيعيط لهم حد، ما غيفرح بهم حد، غيبقاو تقال على كلشي. هادشي تنعيشوه. نوض نجح وانتقم ليا من البشر اصاحبي، نجح وانتقم من البشر وديك الساعة انت عاونهم. السلام عليكم.